ايه المشاكل اللي بتتعلق بيه؟ رقم 1 التئام الجروح. دايما عند الانفيرتد تي دي او التقاء الجزء الطولي بالعرضي في نسبة مثلا نقول 30% ل 50% بيحصل زي توسع بسيط في الجرح وبيرجع يقفل تاني. احيانا ما بيحصلش واحيانا بيحصل. احيانا التوسع ده بيكون كبير. في كل الاحوال التوسع ده المريضة ما تقلقش منه وهيقفل لوحده في 99% من هل في الحالات. أسباب بتسبب هيدا التوسع؟ لا، هي فكرة ان هو التقاء 3 points of skin، يعني في من الداخل ومن الخارج ومن اسفل، فبيبقى في زي extreme tension على البوينت دي، فبيحصل شوية تمدد. ده حاجة. الحاجة التانية، الحاجة اللي بتخوف الجراح قبل المريضة، تغير الإحساس في الحلمة. واحنا بنقول 74% الإحساس ما بيتغيرش بالنسبة، يعني بعض الدراسات بتقول 19% ممكن الإحساس يقل ويرجع يتحسن خلال سنة، ممكن شهر يرجع، شهرين 3 لحد سنة ممكن يكون هيتحسن ويرجع زي الطبيعي. وفي 7% في بعض الدراسات بتقول ان الاحساس ممكن يكون ازيد او غير طبيعي شوية. فقدان الاحساس الدائم ده مشكلة مؤرقة شوية، ولكنها نادرة الحدوث، لا تتجاوز 5% من الحالات في اغلب الدراسات. والحقيقة مش بيكون السبب الجراح خالص، ولكن هو ممكن يكون الاناتومي بتاع النيرف اللي موصل للحلمة والهالة في المنطقة دي، ممكن يكون واخد كورس شوية غريب. طبعا في دور لخبرة الجراح، يعني ما ننكرش خبرة الجراح اللي تحافظ على الإمداد الدموي في الأساس والإمداد العصبي للهالة والحلم. طبعا أكبر مشكلة بتواجه العمليات دي أحيانا، ودي نسبة بسيطة برضو عشان ما نخوفش المرضى، هي تأثر الإمداد الدموي للحلمة والهالة. وده طبعا خبرة الجراح لما تكون كبيرة النسبة دي بتقل جدا جدا جدا، وعشان تحصل بصورة كومبليت لا قدر الله بتكون قليلة، أقل من 0.5% ولا حاجة. لكن إن شاء الله ما بتحصلش خالص لو الجراح عنده الخبرة الكافية للحفاظ على الإمداد الدموي ودارس الأناتومي كويس بتاع الإمداد الدموي بتاع الحلمة والهالة.